مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت. سلام البنات، اليوم ان شاء الله جيتكم بوصفه رمضانيه بامتياز اللي هي الكراتان تاع pommes de terre. كما راكم تشوفوا البطاطا تاعنا بطاطا مرحيه. عندنا هنايا كما راكم تشوفوا هاوليك le poulet تاعنا، poulet haché. نديروا له كيما العادة مغرفه تاع زوج مغارف تاع بصل مرحي، زوج سنينات تاع توم، les épices تاعكم كيما حبيتو، ملح، فلفل الكحل، واش حبيتو ديروا فيهم هنايا. ونزيدوا لهم مغرفات زوج مغارف تاع la chapelure. كما راكم تشوفوا هنايا نزيدوا لهم زوج مغارف تاع la chapelure. هذه دير لهم هذيك الطراوه الدجاج تاعنا. شوفوا معايا هنا، هذه نحطوها à part، كملناها ça y est. دوك ندوزو البطاطا. البطاطا تاعنا غلوها normal في الماء ولا فوروها كما حبيتو، الماء في الماء والملح، ومن بعد تيك يعني ما تخلوهاش طيب حتى تولي لكم vraiment دايبه بزاف، خلوها هكا شايده روحها وترحوها normal كما حبيتو ترحوها. من بعد نزيدو لها هاد الفرomاج، كل واحد و la qualité اللي يحب. نزيدو لها ال fromage، sinon des portions تاع حبيبات، خمس حبات سته وهما يكفوا. ونزيدو لها كيف كيف les épices ونخلطوها très bien وما نزيدو لها والو. هذا واش لازم يكون فيها ونحطوها à part. هنايا la viande تاعنا كيما راكم تشوفوا نزيدو لها البيض ونطمو هادوما ونخدموهم des boules، نطموهم بيدينا، نطمو هاد الخليط هكذا ونديروهم des boules. après نديروهم في الفرينة ونقليوهم باش يجونا بنان. كيما راكم تشوفوا les boules تاعنا نديروهم هكذا. هاد les boules هما اللي راح نديروهم داخل هاد la pomme de terre اللي هي بطاطا مرحيه. دوك نطموهم هكذا مليح بيدينا. اللي يحب يزيد لهم المعدنوس تاني كيزيدوا فيهم بنه. هنا كيما راكم تشوفوا نخدموا هذيك الدجاج تاعنا، نخدموهم des boules هكايا كامل، نكملوا كامل la quantité تاعنا بهذه الطريقه، des boules هكذايا. من بعد نرمدوهم في la farine ونقليوهم. هنا كيما راكم تشوفوا هنا قلينا les boules تاعنا تاع الدجاج، وهنا البطاطا تاعنا. نبداو نفورميو في le gratin تاعنا، نديرو هكذايا هكذا، نحطو البطاطا تاعنا نبسطوها هنا في يدنا، نحطو فيها la boule تاع le poulet، نغلقوا عليها بهذه الطريقه. شوفوا البطاطا كي تكون فايره وما فيهاش بزاف الماء، يعني ما طيبوهاش حتى تذوب كامل. شوفوا كيفاش ما تلصقش في يدينا عادي هكذا. نزيدو واحدة اخرى كيف كيف، نبسطوها هنا في يدنا، نحطو فيها la boule ونغلقوا عليها هكايا. دوكا جاب لي ربي فهمتوها l'idée. هذه هي كما راكم تشوفوا الكراتان تاعنا راح يكون هكذا. انا دوك نكمل كامل هادوما ونولي لكم. هنا بعد ما كملنا كامل درنا هذوك les boules تاع pommes de terre. عندنا هنا la béchamel كما راكم تشوفوا، زوج مغارف فرينه، نص لتر حليب، زيدوا لها les épices وفص تاع توم. تحطوا كلش بارد في بارد فوق النار، تحطوها طيب، والقرصه تاع الملح bien sûr. بعد ما طيب زيدوا لها ال fromage، هاوليك ال fromage تاعنا، ومن بعد نخلطو كامل، ندوبو هذاك ال fromage في البيشاميل. دوكا يقعد لنا غير نحطوهم فوق هذوك les boules تاعنا. نديرو ال fromage تاعنا، نديرو la béchamel كامل ونديرو لها le fromage râpé. هنا كيما راكم تشوفون عمرناه كامل fromage râpé. ندخلوها تغراتينا bien sûr، نشعلوا لها le four من الفوق ومن التحت، تشعلوا لها يعني من الفوق من التحت حتى نشوفوها كامل تحمرت ونخرجوها. عندكم une idée وحده اخرى لا حبيتو ديروها، هذوك les boules تاوعنا كي نواسيوهم كامل des boules نقدروا نديروا لهم la panure اللي هي نحطوها في la farine ومن بعد في البيض ومن بعد في la chapelure، ونقلوهم هذوك les boules ومن بعد نحطوهم ونديروا لهم بيشاميل ونزيدوا لهم هاد le fromage. sinon هاد la façon كيما درتو انا راهو صحي 100%، نيفيتيو كامل القليان هذاك. هاو le gratin تاعنا واجد كيما راكم تشوفوا، يشهي، عفوا يشهي كيما راكم تشوفوا، bien gratiné، بنا ولا اروع، يعني باين باللي بنين. نقول لكم ان شاء الله تجربوه وتنجحوا فيه، والى الملتقى ان شاء الله مع وصفات ذلك. قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال، نعطي صبرا نأخذ أجرا والله.